طبعا. طيني ثلاث. طالعين للبر، ننتظر كل سنة ننتظرها. وين يطبون علي؟ طالعين للبر. احنا ترى كذب، جاي نصور عبد الحمد يصور. جهزنا اغراضنا، اطلالة الشيخ بالبر، هاي راح تكون اطلالتي، هاي ملابسي اللي البسها بالليل، نارجيله، كل شيء جاهز ان شاء الله راح نتوكل. تشوفون ستوريات هاي اليومين كلش حلوه، لان هاي الكشته ننتظرها كل سنة بالشتاء، نسوي لنا كشته. هسه نصعد الغنم. تعال تعال حبيبتي، ايش بيك؟ يلا يلا شباب، يلا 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 يلا، على كيفكم اربطهن. من اكثر الحيوانات الماكوله والمذمومه الخروف، كلها تقول ايه وريحته وما ادري شنو، ومن نطبخه كلها ناكله. يعني اكثر الحيوانات اللي مكروهة العفو الخروف. يلا. شوف باوع. لا، هذا يعرف يحكي يعني، لان دائما كريم، تعال. لغة الحيوان، كريم حاسي. كريم حواسي عليكم حبايب قلبي. دقه بابا. لا لا، اقف اقف، تبي حكي لك؟ تريد لغة؟ انا اكل حبايب قلبي، كريم حواسي عليكم. زيون، تعرف لغة الحيوانات؟ اعرف لغة الطلق. لغة الطلي، يلا. ما جاوبك، ما جاوبك عيني. هذا هاي اسمها بوس. إيه. الثور. يلا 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 الله، هسه تجمع هنا صاير. انزل كروب. راح تشوفون اجواء نار نار، حاضر لكم اشياء حلوة. هلا هلا ومية هلا. إيه، ادري. والله حياك الله اخوي. تفضل استاذ علاء، استاذ علاء وياي، تفضل. بعدنا ما صعدنا السريع، نام تقوم، جايين ننام احنا، قوم. لا ما نايم. قوم، جايين ننام احنا شني؟ يلا قوم، ماك نوم والحسين مات ولك، وين رايحين احنا؟ يا الله سهل علينا، ساعة ونص واصلين. ما نايم، قاعد النص. يلا ما يخالف، يلا يلا قوم. شوي شوي شوي. ابو الاكبر شيخ، انت مسؤول الرحلة، حاكي حاكي، هسه امتى صعدنا السريع وامتى نام؟ هو ذا رئيس الرحلة اليوم شايب، وخلينا احنا ابو الاكبر هو المسؤول على هاي السيارة. شلون شلون؟ مركز على مركز على الطريق. حميد حميد، ماكو نوم، مو تقول يلا قوم. ناوي، بس شوي شوي. امتى رحله، امتى كشتنا، امتى نميت؟ الله لا يقلبنا. يلا يلا، لا ان شاء الله نوصل سالمين. لعب ابو الاكبر والنعم هذا لك بهالحركات هاي، ها يتفيك والعباس فرشوني شنجت ايدي، اشتغلت لك نص ساعة عليه. وين طالعين؟ الاربيل. ديك هدين هدين، انت ما تعرف السوق، احنا ناس سواق ومتدربين. هسه شو تريد استاذ علي؟ مساج. يا ما هو السائق بعد لازم ندلله. هذا قاعد جاء الطريق كله يقنقن، ما تعرف السوق، شغل العالي نص العالي، انت ايش دخلك؟ اقعد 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 اقعد، خبلتني، اقعد، كام النوم جايين ننام، اقعد. يا والي، ترى يا شباب بالطريق حار، احنا مشغلين تبريد، لابسين شتاء ومشغلين تبريد يعني، ترى ماكو ربط. ها انا صار لنا ساعة تقريبا، هاي ثاني طبقة يطبقون علي. وين رايحين؟ الاربيل ترى ما يختلف. لا موتنا. انت سايق لو ما تعرف السوق. ايوه، وعق لا اله الا الله. اول طبقة قال جيبوا لي قهوة، اسمع اسمع، جيبوا لي قهوة. ثاني طبقة قال فرشوني، وهسه ايش راح تاخذ؟ هسه قالوا يتحبوا عليك. وتو قاعد من النوم، صار لي يومين نايم. اللهم صل على محمد. وصلنا بسلامة، السلام عليكم. الزاد ما علي قيام، بالعافية، عافيات، الحمد لله على السلامة شباب، وصولكم. قلب شلونه؟ شو اخبارك؟ الله يستر عليكم، عافيات، يلا بعدين نتسالم، بعدين نتسالم، بالعافية بالعافية. ابوي ابو رسول. بالعافيه، يلا بعدين نسالم مرة الاكل. بالعافيه، عافية استاذ حد المحترم. ها كريم زوني اشتاق حبيب، ايش مالك؟ ارفع راسك. بالعافيه، يلا بالعافيه. يلا يلا، اللهم صل على محمد وال محمد. انا احب ربع الشياب. السلام عليكم شيابنا المحترمين، الحمد لله على السلامه. ابو حسن طيب، معزب كثيرين، الله يحفظكم ان شاء الله. حج نايف المرتب، الله يستر عليك، فدوى اروح لك، الله يخليك. يلا بالعافيه، عافيات عافيات. تغسلها وتمسحها. شنو؟ شنو هو خالص بيه؟ بطلع عليك والله، لا تعصب بعد، يلا. والله حتى تلقاه، والله ما ماسحها. تعال يمي، تعال. هسه ما اريدها، ما اريدها يا معود، ما اريدها. تجي الصورة كلها، ما اريدها بعد. شنو الحكي هذا مال احتراق؟ قلت له هذا الحكي مال والعباس. عليك والله. قال انا مريض، شعطنا. تجاملون، احكوا الصدق، من احلى؟ هذا الشاب الجميل، شوفوا اللي يخف خال نواف لو رسول بن قوس، انتم اختاروا. كنا باكستاني يا متابعين. والله رسول يخفض بالحسين، فديت رسول، وخاله امي يخفض، اثنينكم حلوين. شدوا حلو، شدوا وياك. اطلع بالشارع عبالهم باكستان، ترى حمله يشيلونه. فلافل، وبالعافية عليكم. شلون فلافل؟ اويلي، ما لهنا صدق، ما لهنا هاي الفلافل. بالعافية سيد. يا حجي، شاب ودومنا وفلافل. او فلافل بيش وقت، شو اقولون؟ شاي وعنده قولون، كل شيء ما ابي. عبد الله حبيبي، عزب الكثيرين، صار لنا ساعة انا وياه منعزلين ونسولف، استند بسوالفي. يا بعد قلبي. وعلي حبيبي، كنت الله مشتاق يخليك. لك كلش. والله بالله. فرحتونا بجيتكم ونورت الناصرية. الله يستر عليك. يا حبيبي، من والنعم داركم بك. لداركم، مية فدوى هلا. روحك. يا حبيبي انت. طبعا ابو عبد الله من الناس القريبة علي، يا بعد سوالفي قلبي. شغلات. أيوة. تراجعتي كل يوم. خيي خيي. بالله حبيبي، الكريم. الله يحفظك. تاج الراس ابو عبد حبيبي، يا الله. بعد قلبي. والنعم. ناموا باكر، وراكم تعب وراكم. ما نام حج احنا، ذياب. ناموا. ذياب ذياب. شوفه. هذا ذيب بس ماخذ ديكسي. اي ذيب ذيب يا شيخ. يلعبون دومني مدري شنو. شوفوا دوحي دوحي فاز على برشلونه. وين رسول؟ رسول رسول شنو؟ ايوه، عبود عبود سماره. تعال بلال، تعال بلال. عباس فاخر. منين خفت؟ منين؟ هو انت مهندس. شنو انت تخاف من البرته؟ هو انت تخوف. عبود كنا مخلينا هناك نصب الخيمة وشارد، يقول خفت. العباس خفنا. وذب الغراض عافان هناك. تخاف تخاف انت تخاف. حبيبي ابو زيني، تحياتي على الكاميرا كذا لك. ابو زينة باوع، انت اذا نروح للكشتي برد يمي، لا تخاف. انا ابرد بساعه. بلك علاقة. يعني شنو؟ بلك علاقه، الدفايه مشتغله. يا اخي بس انت ضعفان. سكر موتني. يعني ضعفان كلش. سكر سكر كنا كيف. ما اشوفه، شوف الضعف، شوف الضعف صاير بيك، شوف بس شوفه بس شوفه، شوف شلون ضعفان حجي. انا اسمع منه نايف. سكر، يقول لك السكر خطيه موته. نايف. بعدين اقول لكم سر هذا الجمال وهاي بعدين. السلام عليكم. شنو اليوم هاي كشكش وكلها تعبانه، والشياب هنا منعزلين ببحتهم، والشياب وهنا الشباب منعزلين ببحتهم، استاذ حد واستاذ هذا واستاذ علي، وهذا خال مقابل عليه واخوي، شلون ينشره؟ شلون ينشره؟ يا ابو صدق انا اشبه خاله، الله عليك، يقولوا لي تشبه خاله. شياب يلعبون. صاي جديد نزل جديد، اركب شوية مسكون صايات. شو جيب هذا ياك استاذي. استاذ عم هذا. العب. هذا ياك عمي. سيد ولا تكيش وما. العب سيد. مع الاسف عليك. يلا والله. العب. لا هي لعبه ماشيه. العب. يلا. ابو ليا ابو ليا مو لاعب ضيم. شو جان ابوي؟ ما تدري خسران. عمي هاي سي. اي والله، اي والله. لك هاي منو هنا؟ منو هنا؟ دوحي تيتو. اي والله، عقل تيتشايا وحزام، حسبت وقت الضيج، تيتشايا وحزام، شديته لكن قام ياكل بالعظام، شديته لكن قام ياكل بالعظام. بس كرشيته. اي والله يا البيد. يلا حسين، يلا. بارك البدرية، بارك. هلا هلا. اي والله، يلا لكم. قوم العباس عليكم، شوي شوي، انت وكريم، انت وكريم، يلا يلا يلا، اعطيني ايدك، يلا كريم قوم، انت ورسول، انت وحج رسول، يلا يلا يلا. هلا هلا. باب بجدر اكو فقاره، ياري يريد فقاره فقاره. انت ابو بطن كرشك ترى تعرس، البدله شي لبسها عليك.